طيب احنا هنشوف دلوقتي بقى بعد ما شفنا المشكلة اللي احنا واقعين فيها والتأثير السيء بتاع الناس على البيئة، هنشوف ايه هي حاجة من الحاجات اللي ظهرت علشان نحاول نحل المشكلة دي. فالحاجة دي ان ظهر حاجة في تخصص في الهندسة او تخصص عامة، يعني مش هندسة بس، اسمه environmental engineering. ان يبقى في ناس شغلتها ان هي تحاول تحافظ على البيئة وتحاول تقلل المشاكل اللي حصلت بسبب تلوث البيئة. التخصص ده ابتدى يظهر يعني في الستينات والسبعينات. لو تاخد بالكم هو نفس الوقت اللي ابتدى حكاية الريسك مانجمنت تظهر فيها، علشان يعني كان زي ما تكون فترة كده بعد الحرب العالمية الناس ابتدت تفوق وتحاول تشوف الطريقة اللي عايشين بيها كويسة ولا لا. فهنشوف في الفيديو ده environmental engineers بيعملوا ايه، وايه هي مجالات التخصصات اللي هم بيبقوا شغالين فيها، ونكمل بقى بعد الفيديو ده ان شاء الله. What is the first thing you think of when you hear the words environmental engineering? Save the trees? Save the fish? Recycling? Have you ever wondered what environmental engineers do? Environmental engineering is the study of the effect of human activities on the environment and the use of engineering principles to improve and maintain the environment. The United States Environmental Protection Agency has identified 10 issues of concern in this matter: air, water, waste, land and cleanup, health and safety, climate change, green living and sustainability, emergencies, chemicals and toxins, and pesticides in agriculture. طيب هو دول ال10 حاجات اللي الناس اللي بتشتغل في مجال الانفيرمنتال انجينيرنج بيبقوا مهتمين بيهم. الميه والهواء والويست والهيلث اند سيفتي والكيميكالز والتوكسنز، حاجات كتير يعني. فهو احنا مش هنتكلم عليهم كلهم، وهو في الفيديو حتى مش هنتكلم عليهم كلهم، هو هيتكلم على 3 منهم بس، اللي هو الاير والووتر والويست، على اساس ان هم يمكن اكتر حاجات مشهوره او هتبقى يعني كومن بالنسبه لاي حد مش متخصص، يعني ممكن يفهم ايه اللي بيحصل فيهم. وبعدين هيتكلم على حاجات تانية اكتر، يعني مش هيتكلم بس على الاير والووتر والويست، هيتكلم كمان ان هو ازاي يقدر يخلي المكان نفسه صديق للبيئة. مش بس ان انا بشوف الملوثات اللي في الهواء واللي في السوليدز وفي الميه بتبقى عاملة ازاي، ده انا بس كمان عايز اخلي المكان اللي انا شغال فيه مكان صديق للبيئة. Focusing on these issues, environmental engineers improve and maintain the environment for the protection of human health and ecosystems. Me too? Yes, you too. To see how important environmental engineers are to our life, let's look at our own daily routine. When you wake up in the morning, what is the first thing you do? You wash your face, brush your teeth, and you use the restroom. To do all of these activities, you need clean water. Environmental engineers clean river water and groundwater to provide you with safe drinking water, which you use for all your activities throughout the day. What happens to that water that you use? In a day, each of us generates 265 to 375 liters of wastewater. طيب الرقم اللي انتوا شايفينه، هو بتكلم دلوقتي عن الميه، وان الميه دي احنا بنستهلكها كل يوم، سواء بقى في الشرب ولا في استخدامات النظافه الشخصيه والكلام ده كله. فهو بيقول ان الميه بيبقى كل واحد بيبقى الويست ووتر اللي طالعه نتيجه للنشاطات اليوميه اللي هو بيعملها من 265 ل 375 تقريبا يعني لتر في اليوم للشخص. فلو جيت تبص على الرقم ده هتلاقيه رقم مهول جدا، يعني 265 لتر دول يعني او 300 لتر مثلا، يعني كانك جبت 300 ازازه ميه كده ممكن هتملى اوضه صغيره بيهم يعني. فانت اكيد مش بتستخدم الميه دي كلها، يعني انت حتى لو هتستحمى كل يوم ولا هتستهلك ميه كتير انت عمرك ما هتستخدمهم. بس هو في الحقيقه الميه دي هو بيتكلم على الافريج. يعني ايه؟ يعني انا دلوقتي بتكلم على مدينه ساكن فيها مليون شخص مثلا، فالمليون شخص دول مش عايشين لوحدهم، ده عايشين وفي معاهم مصانع وفي معاهم ارض زراعيه ومحلات بتستهلك ميه كتير جدا. فهو مش هيحسب بقى لكل واحد لوحده، هو بيروح جاي وقاسم كل كميه الميه على عدد الناس اللي موجودين. فهو الحقيقه اللي الشخص بيستهلكه او بيطلعه كويست ووتر اقل من الرقم ده بكتير، بس هو ان افريج يعني بالنسبه لمدينه كامله هو ده الرقم اللي بيبقى محسوب يعني. All of it has to go somewhere, right? All this wastewater is sent to treatment plants near your house. Environmental engineers design these plants to clean millions of gallons of water each day in order to maintain water quality of rivers and oceans. Moving on. Now that you're dressed to go to school, you go to the kitchen and eat breakfast. You throw away any leftovers and trash, cereal boxes, wrappers, paper towels. Where does it all go? The trash you generate is collected from your house and is either recycled, composted, incinerated, or buried in the landfills.
There are more than 3,000 landfills in the United States that are specially engineered to hold tons of solid and hazardous waste generated by people and industries so that toxic chemicals in the waste do not pollute the soil. Okay, let's go back to your morning routine one last time. You finish breakfast and you're ready for school. You get on the school bus. You may have noticed that buses spit out smoke when they run sometimes. The smoke contains gases such as carbon monoxide, carbon dioxide, which deteriorate air quality. The air quality in your city is monitored by environmental engineers. They also make technologies to take out a lot of the harmful chemicals from the smoke so that the air is healthy, safe, and breathable. Okay, so far we've talked about how environmental engineers affect our daily life. Clean water, clean air, and no waste. Are there other ways that environmental engineers help you? Of course! Remember that environmental engineers study anything that could affect the environment and try to make the environment. طيب فهو اتكلم دلوقتي على 3 حاجات اللي هو الاير والووتر والويست ودي يمكن هي الحاجات اللي هتبقى مشهوره وهتيجي في دماغ اي حد. هو هيتكلم بقى دلوقتي ازاي ديزاين مكان ان انا او يعني ايه الحاجات التانية اللي الانفيرمنتال انجينيرز بيعملوها زي ان انا مثلا ديزاين مكان ان هو يبقى صديق للبيئه، ان انا اعمل مونيتورنج للميه والهواء عشان اضمن ان هم كويسين. ففي حاجات تانية مش بس الحاجات اللي قالها يعني. Better. In many places, the air, soil, and water is already filled with harmful chemicals that can hurt animals or humans. Environmental engineers use advanced technologies to research treatment methods to take these chemicals out of water, soil, and air to make the environment safer for humans and animals. Another way environmental engineers help people is by improving sustainability and researching alternate energy. They closely monitor the health of the environment and study the risk posed by any natural and industrial disasters to the environment. These are just some of the ways environmental engineers help protect public and ecological health. Think about your life. What are some ways you know environmental engineers help you? طيب فهو كده اتكلم على الحاجات يعني يمكن الأساسية اللي احنا ممكن نعرفها environmental engineering. فاحنا هنتكلم أكتر عن environmental engineering وعن مين اللي مسؤول عن الموضوع ده. يعني ممكن في ناس بتبقى متخيلة ان هي دي مسؤولية شوية ناس هم اللي يعني شغلتهم كده واحنا ملناش دعوة. فهو في الحقيقة الموضوع كبير، يعني البيئة دي حاجة كل الناس بتتأثر بيها وبالتالي يبقى مشاركة الناس فيها شيء ضروري جدا. فهو environmental engineering لو عايزين نعمل لها definition هو study of interaction of living and non-living components of the environment. يعني بشوف تأثير الحاجات اللي موجودة على بعضها سواء حاجات حية أو مش حية، وبركز أكتر على الامباكت بتاع الهيومنز، إن الناس البني آدمين اللي عايشين دول تأثيرهم عامل إزاي. فهلاقي بقى إن الناس الانفولفد في الموضوع ده هلاقي ناس ليها دعوة بالبيولوجي تبقى فاهمة الكائنات الحية دي طبيعتها ايه، وناس ايكولوجي تبقى فاهمة البيئة طبيعتها ايه وبتتأثر ازاي بالناس وبتأثر فيهم ازاي. الجيولوجي ابقى فاهم الارض وطبقاتها وايه هي الحاجات اللي بتكونها وازاي بتتأثر بالملوثات اللي موجودة او الحاجات اللي بتترمي فيها. والكيمستري عشان افهم الحاجات اللي موجودة دي بتتفاعل مع بعض ازاي وايه هي التكوينات الحاجات اللي موجودة فيها. هلاقي ناس في الفيزيكس ممكن تشوف بقى اللوز او قوانين اللي بتربط الحاجات اللي في البيئة ببعضها. ناس بتوع بايوميديكال انجينيرنج، ناس بتوع انجينيرنج وماثيماتكس تعمل مودلز الحاجات اللي موجودة. الموضوع ممكن يبقى فيه كمان جانب اجتماعي مش بس جانب علمي هندسي يعني. فهتلاقي ان ممكن تلاقي ناس بتوع political science وناس بتوع economics. يعني ممكن يبقى في حاجة زي مصنع كبير مثلا شغال فيه 100,000 واحد ولا 10,000 واحد، ممكن تلاقي ان هو بيدخل دخل قومي عالي جدا جدا لبلد، وتلاقي ان هو بيلوث البيئة، فانت مش هينفع تقفله. مشكلة بين بلدين ومحتاج تحلها، بلد عمل التلوث أثر على بلد تانية، فلازم يبقى في ناس بتوع political science يتصرفوا في حاجة زي كده. جزء منها اجتماعي ليه دعوة بالناس نفسها والعادات والتقاليد بتاعتهم، وممكن يبقى في عادات سيئة بتلوث البيئة الناس بتعملها بحكم ان دي تقاليدهم. ممكن تلاقي ناس بتوع فلسفة وناس بتوع دين يكلموا الناس ويحاولوا يعظوهم وازاي نقدر البيئة دي وازاي دي نعمة من ربنا وان احنا لازم نحافظ عليها وكده. وجانب اعلامي ان الناس يعني بنشوف كتير ان بتبقى في حملات توعية للبيئة او لأي حاجة، بس يعني الاعلام من الحاجات المؤثره جدا جدا جدا. انا هوقف كده، والمره الجايه بقى ان شاء الله الفيديو الجاي هكمل باذن الله.